لاندا في هاد لي فيكتور ديالنا، عطاونا هادشي، عطانا ان سيستيم ديكواسيون، ليكواسيون الأولى دايرة بحال ليكواسيون الثانية بلوتو دايرة بحال ليكواسيون الرابعة، يعني يوسيفي نخدموها على وحدة، راهم مكتوبين فحال فحال. دونك لقينا لاندا 3 إيكال à 0. منين غادي نلقاو لاندا 3 إيكال à 0؟ ملي كنعوضو باغ إكزومبل نعوضو أولا نقصو مثلًا، بلاتي اسمحوا لي، نسيت ما عرفت فين كنت خدمتها ونسيت كيف نشدو هادي كاملة ونقصو منها هادي، دونك ليكواسيون الأولى نقصو منها ليكواسيون الثالثة، غادي تخرج لينا لاندا 1 غتمشي مع موال لاندا 1، لاندا 2 غتمشي مع موال لاندا 2، لاندا 3 غتبقى لاندا 3، لاندا 4 غتمشي مع موال لاندا 4، يعني غتبقى لينا لاندا 3 إيكال à 0. واخا هادي صافي محلول أمرها. جينا لهنا عاوتاني نكتبو لاندا 1 en fonction ديال لاندا 2 و لاندا 4، عطاتينا لاندا 1 إيكال à موان لاندا 2 موان لاندا 4، كنمشيو نعوضوها هنا، يعني موان لاندا 2 موان لاندا 4 شغات موان لاندا 2 مع موان لاندا 2 هي موان 2 لاندا 2، وموان لاندا 4 زائد جوج لاندا 4 هي لاندا 4، دونك الكتبة الأخرانية غتكون موان 2 لاندا 2 زائد لاندا 4 زائد 2 لاندا 3، لاندا 3 إيكال à 0 يعني كطيح. Donc moins de lambda 2 زائد lambda 4 égale à 0. Ce qui montre أن lambda 4 égale à 2 lambda 2. احنا لقينا lambda 4 égale à 2 lambda 2. عاوتاني مشينا عوضنا lambda 4 هنا مثلا، lambda 4 égale 2 lambda 2. Donc lambda 1 زائد lambda 2 زائد 2 lambda 2 égale à 0. يعني lambda 1 زائد 3 lambda 4 égal à 0. Donc lambda 1 égale moins 3 lambda 2. لقينا أن lambda 1 moins 3 lambda 2 و lambda 4 égal à 2 lambda 2. لقينا وحدة إيسيكري سو لا فورم ديال الأخرى ياكو، يعني ما عندنا ما نزيدو، ما عندنا ما نقولو أنه 0 0 0 0 0 0 وملتي كتفتح أصلا انتروغاسيون، يعني ما فهمش علاش كيبغى أصلا كيفاش درنا توصلنا ل 0 0 0. ولكن عاوتاني شنو اللي أنا زاد دوخني كثر سي كنعوضوا عطينا واحد القيمة للاندا 1 سي نورمال، عطينا واحد القيمة لاندا 2 باش جات لينا لاندا 1 إيكال à موان 3، مثلا لا خدينا لاندا 2 إيكال à 1، دونك لاندا 1 غتخرج لينا موان 3 ولاندا 4 غتخرج لينا 2. ملي مشينا كنعوضو هنا، يعني لا عوضنا بالقيمة ديالها راه غادي تخرج كتساوي 0، إلا ما خرجتش 0 خرجت 0 0 0. ما عرفناش الصراحة الحل ديال هاد الكاستيون كاع كيفاش، الله أعلم. واش فهمتوني شنو بغيت نقصد؟ واش فهمتوني شنو بغيت نقصد؟ شنو لو بروبليم اللي لقينا ولا ما فهمتونيش؟ سي كو لقينا واحد جوج ديال لي لاندا كيتكتبوا على شكل زعما اون اوتر لاندا، ياك يعني داك لوتر لاندا، داك لاندا الاخرانيه، داك لاندا جوج اللي عطيناها اي قيمه غادي نستنتجوا لي لاندا اللي بقاو لنا، اي دونك لا ضربناهم في داك لي فيكتور راه عطاونا زيرو، مي ما عطاوناش زيرو. المهم شي حاجة زعما هي كيلكو شوز كيكلوش فهاد ليكزارسيس، ما عرفتش بالضبط شناهي. اي دونك هادي صراحة نسولو عليها الأستاذ ولا شي حاجة باسكو ما عرفتش. المهم ميرسي بوغ لا بيرسون اللي دارت لي ميساج قال لي هادي راه سيت إل ني با ليبر، وملي مشينا كنحسبو لقيناها ما عرفنا واش ليبر ولا إل ني با ليبر. دابا غادي نرجعو ليكزارسيس 7. باف ليكزارسيس 7 أنا غادي نجبد لكم يمكن لا سيري، اسمحولي. الله أكبر. جاتون صراحة.
هادشي مبغاش يتشارجا هادي. غيصون y a pas de problème هاني صافي لقيت la série. Et donc là d'abord vraiment il y a un problème. Donc j'espère أنه يكون كيبان لكم l'exercice 7. D'accord, sinon نكمل حاجة غنبداو l'exercice 7. Alors عطينا soit f واحد l'ensemble ديال لي واحد l'ensemble فيه لي polynômes qui s'écrit sous la forme x carré ناقص 3x fois p second يعني دير داك البولينوم ناقص 3 فاكتور ديال x ناقص 1 p prime زائد 3p égale à 0. Donc montrer que f est un sous-espace vectoriel. Pour démontrer que f est un sous-espace vectoriel, في الأول خصنا نمونطريو أن 0 appartenant أن l'euro appartenant à f. يعني كيفاش نقولوا أن f différent du vide بهذا الشيء. Et puis خصنا ناخدو deux polynômes P1 P2 par exemple. إلا درنا alpha P1 زائد P2 خصها تكون حتى هي appartenant à f. Avec P1 ou P2 إلا كانوا P1 ou P2 appartenant à f يعني يسيكسو هاد لا فورم. نقدرو نكتب x carré ناقص 3x P second P1 second ناقص 3x ناقص 1 P2 P1 second زائد 3 P1 égale à 0 ونفس الشيء بالنسبة ل P2. Et من بعد السؤال الثاني قالنا trouver une famille génératrice de f. On déduire une base de f. Donc في الأول نديمونطريو أنه sous-espace vectoriel وداك الساعات نرجعو لداك الشيء ديالنا. Et donc في الأول on a f est non vide علاش le polynôme 0 appartenant حقاش إلا خديتي p second ديال 0 راه هو 0 ولا خديتي p prime ديال 0 هو 0 و p أصلا ديالنا هو 0 دونك الله يجعلك تضربو فاش ما ضربتيه غادي يبقى لك ايغال 0. زعما هاد اللعيبه هادي الي فيريفي هاد اكس ناقص 3 اكس في 0 ناقص 3 تاتا في 0 تاتا ايغال 0. هادي دو 1 دو 2 غادي ناخدو دي polynômes P1 و P2 appartenant à f يعني on peut écrire donc les polynômes sous داك la forme اللي عندنا لي polynômes ديال f كيتكتبوا وغناخدو لندا appartenant à notre corps K مثلا. دونك باش اننا نبقاو نديرو هادي بريم عاوتاني نديرو هادي سكون سمينا مثلا هاد البولينوم كامل هاد P1 لندا P2 سمينا مثلا Q. دونك Q prime تساوي P1 prime plus lambda P2 prime و Q second كتساوي P1 second plus lambda P2 second. دونك غادي نمشيو نعوضو في داك ليكواسيون اللي عندنا. خصنا x au carré ناقص 3x le tout fois Q second اللي هي P1 second